السلام عليكم اصدقائي، كنتمنى تكونوا بخير صحه جيده. اكيد بالنسبه للفيديو اليوم فهو غادي يكون باللهجه المغربيه، لانني غادي نهضر خاصه مع الناس ديال الاولى بكالوريا فقرب لهم الامتحان. كنتمنى لكم حظ موفق للجميع. بالنسبه للناس اللي عارفين راسهم قارين ما شاء الله عليكم، الله يسهل عليكم. بالنسبه للناس اللي عندهم داك التردد وداك التخوف فان شاء الله حتى هما كلشي غادي يدوز مزيان، كلشي غادي يدوز ساهل. ما غاديش يجيبوا لكم شي حاجه اللي ما كايناش اصلا في البروغرام، غتكون او بروغرام ابدا. لذلك غير ركزوا بشويه عليكم ان شاء الله ما يكون غير خير. بالنسبه للفيديو ديال اليوم، قبل ما نبداها ما تنساوش تدعمونا بزر الاشتراك ونشر القناه مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده، وسورتو في هذه الايام هذه. بالنسبه للفيديوهات ان شاء الله المقبله كامله غادي نركز فيها على هذا الجانب ديال لي برودكسيون اكريت، حيت جميع الطلبه كيعانيو منه. بالنسبه لواحد النقطه مهمه بغيت نركز لكم عليها، هو انه كاين بعض التلاميذ كيشدوا واحد البرودكسيون اكريت واجده، كيشدوها كياخذوا عليها مثلا واحد النموذج وكيبقاو كيبدلوا غير دوك الكلمات اللي كيعطيوكم في لي تيم وكتحطوهم ليه. البروف راه كيعرف ان داك التلميذ ديجا ناقل ديك المنهجيه. فشنو البرودكسيون اكريت؟ غير باش نعطيكم واحد الفكره معينه. وهاد البرودكسيون اكريت غالبا ما كتكون باش كتقيس لي بري اكي ديال التلميذ، كيفاش داكشي اللي اكتسب التلميذ كو في الكونجوغيزون، في الفوكابولير، في لي زيكسبرسيون اللي كيخدم عليهم. لذلك فما ديرش كوبي كولي وتنقل داكشي تيل كيلي، حيت هنايا غادي تكون عندك ريسك باش ما تجيبش لا نوت اللي هي خصك تجيبها 10 سور 10 ان شاء الله كاملين غتجيبوها. ولكن هاد لي فوت هاد الاخطاء اللي كيطيحوا فيهم بزاف ديال التلاميذ ما بغيكمش توقعوا فيهم. بالنسبه للفيديو ديال اليوم كيف قلت لكم غادي يكون على لي زارغومون اللي خصكم تخدموا بهم في لي برودكسيون اكريت. فغادي نعطيكم واحد مجموعه ديال لي تيم، مواضيع اغلب الاحيان كيكونوا هاد لي زارغومون عليها. مثلا لا سوبرستيسيون اللي عارفين هانتوما هي الشعوذه. بالنسبه لا سوليتود الوحده، فغالبا اللي كيحط الامتحان ولا مؤطر الامتحان اغلب الاحيان كيمشي كيدور على دوك المواضيع ديال الروايات، ولكن ما كيحطش لك دابا لا سوليتود اللي ديجا انت خادمها، لا كيعطيك واحد الجانب منها، مثلا لا سوليتود وكيعطيك واحد الفرع منها. فلذلك هما ما كيخرجوش من داك الاطار. زعما نتوما كيدلكم باللي راهم كيخرجوا من الاطار، باغ كونطخ هما كيبقاو في داك الاطار ديال دوك المواضيع اللي كيناقشوها الروايات ديالكم هما بثلاثه. وانت دابا حيت ديجا غتكون درتي لو شوا ديالك ديال الروايه، لذلك فغير ركز وبشويه عليك وان شاء الله غيكون غير الخير. نبداو بلا بروميير دي شوز. فغادي نبدا شاك فوا غنعطيكم واحد لارغومون نشرحوا لكم بالعربيه ونشرحوا لكم ونوضحوا لكم اكثر وعلاش غادي نستعملوه. لنبدا على بركه الله. تابعوا معايا الفيديو حتى الاخير. غادي نبداو كيف قلنا على او نيفو دو لا سوسيتي. بالنسبه الموضوع العام غادي يكون على المجتمع. فالمجتمع كيف كنعرفوا حنايا كيناقش بزاف ديال المواضيع، ما بينها لا سوبرستيسيون، ما بينها لا سوليتود، ما بينها لا سويسيد، ما بينها بزاف ديال هادو جينيرالمون اون لي تروف بارتو في لي سوجي ديال لي رومون ديالنا، وكيتريت هاد لي فينومين اللي كيكونوا سوسيو. بالنسبه لاول اكزامبل تابعوا معايا باش تعرفوا اول اكزامبل ومن بعد غنشرحوا لكم. Ce phénomène nuit à notre société marocaine. فهنا كتقول باللي راه هاد الفينومين هذا كيف كان شعوذه، كيف كان يعني دابا انا ملي غندوي لكم على فينومين غنعني به دوك المواضيع الاجتماعيه اللي كتعاني منهم، مثلا كيعاني منهم المجتمع المغربي. فهنا هادو كاملين غادي نخدمهم عليهم. مثلا سو فينومين مثلا نوي ا نوتر سوسيتي ماروكان، هنايا هذا هو لارغومون الاول. لارغومون الثاني، il influe négativement sur la vie des jeunes ou là plutôt les adolescents. فهنا كتقول باللي هذا الفينومين هذا كيأثر سلبا على حياة هذوك الناشئين اللي طالعين. المراهقين غالبا فهما اللي كيتضروا بواحد النسبة كبيرة. لذلك دائما الموضوع حاول تناقش فيه هذه الجوانب ديال لي جينيراسيون ديال هذوك لي ادوليسون لي جون اللي طالعين، واللي عنا زعما دائما كنكونوا دائما مايلين ليهم في المواضيع ديالنا. دائما شوف هادشي كامل وبقى كتربط الموضوع اللي عندك بهاد لي زارغومون هادو. للاشاره هاد لي زارغومون كاملين ما كاينينش سور انترنت، لذلك فهادو ديالي انا، يعني انا اللي كتبتهم وجدتهم لكم خصيصا لكم باش تبقاو هكا تساعدوا بهم مره. فاذا وحلتي في شي حاجه لتجا لهاد باغمي هاد لي زارغومون ما تحطهمش كاملين، وثاني ما تنقلش كلشي من دوطخ سيت انترنت. لذلك غير كيف تكون انت ذكي دائما لعب بداك الشيء
بشويه بشويه حتى تلقى راسك جمعتي واحد لا برودكسيون اكريت اللي هي بارفيت، اللي الاستاذ ما يلقاش كيفاش زعما يظلمك، فهو غيحط لك لا نوت ديالك اللي كتستحق كونوا على يقين، اللي كيستحق شي حاجه غادي تجيبها في الاخر. بالنسبه لارغيومون الثالث، il a des impacts néfastes sur les générations qui viennent après. ثاني هنايا ركزت لكم على les générations، فامباكت نيفاست شنو كتعني؟ تاثير سلبي. لذلك هاد الكلمه هادي عقلوا عليها، مهمه واستعنوا بها، راه ممكن تفيدكم في البرودكسيون ديالكم. رابع حاجه واللي هي parfois les jeunes d'aujourd'hui n'ont aucune idée en ce qui concerne les conséquences de ce fléau. علاش هاد الايدي شنو كتقول ان دوك المراهقين اللي جايين ما عندهمش فكره على النتائج اللي كيخلفوها دوك هاد المواضيع اللي كنناقشوا، مثلا لنفرض الانتحار ولا غير التفكير في الانتحار، مجرد التفكير فيه، فهادي راه في حد ذاتها كتاثر علينا بلا ما حنا كنعيقوا، ولا مثلا لي زادوليسون اون جينيرال بلا ما كيعيقوا راه كتاثر عليهم سلبا. لذلك هاد النقطه حتى هي مهمه، وسورتو ديك القضيه ديال نو اوكون ايدي، فهما ما عارفينش وما واعيينش، يعني كتجي هنايا كتدخل في واحد القضيه سميتها الوعي. La cinquième des choses, lorsque nous étions encore petits, on pense toujours que la vie est simple et qu'on ne rencontre aucun obstacle. Comme on dit toujours, la vie est belle. Mais lorsqu'on devient plus jeune, on se choque par ces choses catastrophiques qui se passent dans notre vie quotidienne, comme le thème général ديال le sujet اللي غادي تريطيو. فانا شنو كنقولوا؟ ملي كنا صغار فما كناش واعيين بديك الفكره ديال ان الحياه صعيبه، فكانت عندنا الحياه سهله ببساطه، ما كاين حتى شي اوبستاكل اللي هو عراقيل او مشكل، فكنا كنشوفوا الحياه جميله كيف كنقولوا دائما. لذلك فمنين كنبداو كنكبروا بارفوا كيوقعوا لينا شي مشاكل، فديك ليدي ديال ان الحياه مزيانه كتمشي. وهنا كنقولوا لو تيم جينيرال، فقلنا كوم لو تيم جينيرال دو سوجي، كوم مثلا لا سوبرستيسيون ولا كوم لا سوليتود. لا سوبرستيسيون ديجا ما كنكونوش عارفين شي حوايج عليها، لذلك فكيكون من الخطر علينا اننا نعرفوها حتى نكبروا. دائما نعلموا ولادنا ولا هذوك الاجيال الصاعده شنو الحاجه اللي خصهم ديجا يكونوا عارفينها من هما صغار، ماشي حتى يكبروا عادي تشوكاو لا فيريتي ولا بلا رياليتي اون جينيرال. La sixième des choses, nos parents essayent toujours de nous donner la bonne image sur notre vie, mais lorsqu'on se trouve dans des problèmes, on oublie toujours cette dernière. كيفاش؟ فلي بارون ديالنا ملي كنكونوا صغار اكيد ما غاديش يبغيو يعطيونا واحد الصوره خايبه على المجتمع ولا على داكشي غادي يوقع لنا من بعد، يعني احنا انسان فلا بد من اننا غندوزو من دي زوبستاكل في حياتنا. لذلك فهنايا كيجي لو رول دي بارون انهم خصهم يديروا لا سنسيبيليزاسيون اللي هي التوعيه، وهو النقطه اللي غادي نذكروها من بعد. لذلك فدائما لي بارون ياسيو لو ماكسيموم بوسيبل دو دوني يعني لو ماكسيموم ديالهم باش يديروا لا سنسيبيليزاسيون دو لور انفون. وهنا باش كيكون عندهم واحد ليدي كيف ذكرنا قبل، فهو هاد الايدي هذه اللي ذكرت دابا واللي ذكرت قبل تقريبا عندهم اون ايكيفالونس، لذلك غير بدلت تقريبا لي تيرم اللي استعملت. L'influence implicite de notre entourage, que ce soit au niveau de la famille ou les amis ou là en général. المهم هنا هذه فكتهضرينا على التاثير ديال المجتمع ديالنا علينا. باغ اكزومبل لا فامي ديالنا، فالا كان شي حد من لا فامي ديجا داير شي حاجه ولا شي خطا وانت ما عارفش هذاك الخطا اللي داير الخطوره ديالو، فانت كتبالك انه عادي بالنسبه ليك، فهذا الشيء ضد العقل ولا ضد المنطق. لذلك دائما حاول ما امكن انك تشوف الحوايج المزيانين، الحوايج اللي كيبانوا لك فعلا اللوجيك. بالنسبه لي زامي فهنا كتكون تدخل الرفقه السيئه، الرفقه السيئه هنا كتلعب دور. لذلك فهنا ذكرنا هذا البوين ديال لانفلونس امبليسيت دو نوتر انتوراج اللي عندها واحد التاثير كبير على ظهور هاد لي فينومين في لا سوسيتي ديالنا. سورتو on parle حنايا دابا على لا سوسيتي ماروكان، حيت مثلا لا بوطا ميرفي كتريطي لينا لو تيم ديال لا سوسيتي ماروكان اون جينيرال، فما كتهضرش على شي بلد اخر. ندوزو النقطه اللي بالنسبه للنقاط المهمه اللي خصها تذكر في شاك برودكسيون، ما بينها لانفلونس دي ريزو سوسيو ولا الانترنت en général qui doit être utilisé avec sagesse et d'essayer le maximum possible d'utiliser pour notre
développement personnel et ne pas le laisser détruire notre vie. كيفاش؟ فهنا غادي نهضروا على الانترنت en général, les réseaux sociaux, فيسبوك, واتساب, انستغرام, هادو كاملين دائما نحاولوا ما امكن اننا نستخدموهم بطريقه عقلانيه. هذا هو لو بوين اللي كيذكر هاد ليدي هذه. لذلك فحاولوا ما امكن انكم مره تدخلوا هاد القضيه هذه ديال الانفلونس ديال لي réseaux sociaux. يعني غادي تعاونكم باش انكم ديروا l'enrichissement de votre production écrite. لو مونك دو كونفيونس او سوا، وهنا كندخلوا في داكشي النفسي ولا يعني التربوي عامه. فهنا كون باغ اكزومبل tu es peur de connaître quelque chose ou de poser des questions ou même de faire des aventures. باغ اكزومبل كاين شي وحدين اللي كيبغيو مثلا يديروا استكشاف ديال شي حاجه، ولا كيبغيو باغ اكزومبل غير حاجه بسيطه انهم يسولوا البروف ديالهم على واحد لا كيسيون، فكيكون داك نقص الثقه عندهم، ما كيثقوش في راسهم. لذلك هنا فكيذكر لو مونك دو كونفيونس ان سوا parmi لي زارغومون اللي كيتعطاو ولا اللي خصك تذكر في هاد لي فينومين اللي كاينين في لا سوسيتي. لذلك دائما ما تنساوش هاد الحوايج البساط، راه هما اللي الا ديطايتي فيهم غادي يعطيك واحد برودكسيون اكريت ليها مزيانه بزاف. Le manque des moyens d'études ولا en général d'apprentissage، ولكن هاد لو dernier يعني هاد les moyens هادي ولا هاد الفقر في هاد les moyens ne présentent pas les vraies causes qui poussent les gens de ne pas être à la hauteur, car il y en a des gens qui ont souffert de ces moyens et ils ont le courage de dépasser leurs problèmes sans recourir à des choses qui sont indésirables comme la drogue par exemple ولا الشفرة ولا n'importe quoi. فهنا كنقولوا انه parfois كتلقى مثلا شي ناس ساكنين في الجبل ولا ما عندهمش ديجا دوك لي مويان باش يقراو ولا دي مويان ديدوكاسيون دابرونتيساج، فهنا كيبقى عندهم داك العائق ديال انهم خصهم يديباسيو داكشي، هاد كاع هاد العوائق لي زوبستاكل خصهم يديباسيوهم باش ما يوقعوش في شي مشكل. هنا غادي نذكروا هاد النقطه هذه واخا ماشي مهمه، ولكن بالنسبه ليا شي حاجه اللي خصها تقال نورمالمون. فإلا عرفتي كيفاش تصيغها، لذلك الصياغه دائما ردوا عليها البال. فباغ اكزومبل كتكون عندك الفكره معينه ولكن ما كتعرفش كيفاش تخيطيها، ما كتعرفش كيفاش تكتبها، ما عرفتي انه هاد الارغيومون هذا بارفو يقدر يتحط لك في ليكزام، زعما الا تحط لك كتب عليه ان شاء الله ثاني ما يكون غير الخير. La sensibilisation اللي هي le point اللي important قلناها في les points اللي فاتوا. car parfois on se pose la question pourquoi هاد la sensibilisation، فعلاش هاد الشيء ديال التوعيه ولا التحسيس. وي راه عندها واحد لو رول très important dans notre vie car il laisse une trace dans l'esprit des jeunes. كنهضروا على les générations ou les jeunes, les adolescents pardon. Et surtout si au cours d'une conférence par exemple مثلا في واحد المحاضره لقى واحد الانسان ولا واحد اي واحد كان شي شخص مثلا مهم وبدا كيعاود لك على لي زيستوار ديال الناس اللي عاشوا مثلا في واحد يعني ظروف صعبه جدا ومع ذلك ديباساو هاد لي بروبليم هادو، مع ذلك ديباساو دوك لي ديفيكولتي وكملوا. يعني هنايا كيبقى عندك داك القضيه ديال خصك تكمل مهما كانوا الظروف. ولا سنسيبيليزاسيون كيف قلنا كتلعب دور مهم، فغير داك كيف قلنا لا لوميير ولا داك ليكلا اللي كيتعطيك في الاول دائما ركز عليه. لذلك فبارمي هاد لي زارغومون كاملين اللي عطيتكم هما دي زارغومون مهمين، اغلبيه فين كتقدر تستعملهم، حيت كيف قلنا هاد لي تيم هادو جينيرالمون كيدوروا على لي سوسيتي، اغلبيه كيدوروا على لا سوسيتي ماروكان. لذلك تستعنوا بهم وكنتمنى لكم حظ موفق للجميع. قبل ما ننسى بالنسبه للفيديو الجاي ان شاء الله فغادي يكون على النصائح كيفاش تكتبوا برودكسيون اكريت بلا ما نتجه لكم لهاد لي زارغومون. غنعطيكم نصائح عامه شنو خصكم ديروا، شنو خصكم تعرفوا عامه في اطار البرودكسيون اكريت، حيت هي اللي كيلقاو فيها لا بلوبار دي زيليف كيلقاو فيها هاد المشاكل. ان شاء الله ما غادي يبقى حتى شي مشكل، مهما يكونوا الظروف غادي ننجحوا، مهما يكونوا الظروف غادي نوصلوا ان شاء الله غنحققوا الاماني ديالنا. وان شاء الله نتمنى لكم حظ موفق الجميع في ليكزام ديالكم. بون كوراج، باي باي عليكم.